السلام عليكم ورحمة الله. من بعد ما سالينا la création des articles ou les pages ديالنا ainsi que la personnalisation ديال le thème، غادي ننتقلوا دابا le design ديال les pages ديالنا. alors غادي نبدا بلا page d'accueil. قبل ما نبدا le design غادي نانستالي une extension في les extensions هنايا غنانستالي une extension اللي غادي تسمح ليا نجيري le design ديال le site web ديالي. باش نزيدو اون اكستنسيون كنديرو اجوتي هنا وعندي لو شوا الى ليكستنسيون كاينه في لو سيرفور ديال ووردبريس كنقلب عليها هنايا الى ليكستنسيون عندي في لو ديسك دور ديالي يعني جو تيليشارجي من شي سيت اخر كندير لو بوطون تيليفيرسي اون اكستنسيون. وفي هاد الحاله باش ندير تيليفيرسي اون اكستنسيون خاص ليكستنسيون تكون ضروري au format zip.zip qui قبل WordPress que les fichiers de type .zip يعني l'extension compressée en .zip. إلا كانت ماشي compressée en .zip خاصك انت اللي دير هاد l'opération. alors حنا هنا غادي نستعملو une extension qui figure déjà في le serveur ديال WordPress سميتها Elementor. c'est un constructeur de page très célèbre. هو هذا كيطلب ليا واش je veux l'installer. oui. les extensions ديال ووردبريس كنزيدوهم باش نزيدو في ووردبريس في لو سيت ويب ديالنا دي فونكسيوناليتي واحد اختصاصات اخرين اللي هو دون مانيير ناتيف اللي هو بار ديفو يعني الاصل ديالو ما كيديرهمش. كاينين دي اكستنسيون لكاع داك الحوايجات اللي كيتحتاجو دابيتود سور ان سيت ويب. الا لاحظتوا هنايا غادي تشوفوا بان هير في لو سيرفور ديال ووردبريس ما يناهز 50400 éléments. هادو que des extensions gratuites. il y a des extensions premium اللي فيهم عاوتاني العجب كنقدروا نتيليشارجيهم من لي سيت اوفيسيال ديال لي زيكستونسيون ولا من بلايص اخرين. دابا من بعد ما انستاليت انا ليكستونسيون خصني نمشي ليكستونسيون اكستونسيون انستالي وندير ليها اكتيفي. خصني ضروري ندير لها اكتيفي. كان ممكن نديرها في داك لاباج نيت ولكن انا غادي نديرها من هنايا. الوغ اون فوا غادي ناكتيفيها عطيني هنا بحال ان بوتي توتوريال على Elementor ما محتاجوش بون ما محتاج حتى حاجه من هادشي. جو في فيرمي هادشي ودابا غادي نمشي لاباج ديالي وفي لاباج داكوي اللي انا بغيت ندير ليها لو ديزاين غادي ندير موديفي وهنا تزاد ليا ان بوطون موديفي افيك Elementor. الوغ Elementor c'est un constructeur de page page builder en anglais. un constructeur de page c'est un outil, c'est une extension اللي غتعاوننا اننا نزيدو des éléments في لاباج ديالنا ونديرو لهم لي ستيل ديالهم en CSS. tout ça sans toucher au code. يعني ما غاديش نحتاجو اننا نكتبو لا HTML لا CSS3. c'est juste عندي هنايا à gauche des éléments اللي غنقدر نزيد في لاباج ديالي و اشاك فوا كنزيد ان élément غادي تعطيني لا بوسيبيتي انني نديرلو لي CSS ديالو. الفكره ديال هاد الكونستركتور دو باج بسيطه. عندي دي زيليمون كنستعملهم بالدراغ اند دروب يعني غليسي ديبوزي كنهز ونحط. على قبل ما نهز ونحط كندير هاد الزائد هادي اللي بالاحمر وهنا كنختار لا ستركتور الشكل ديال لا سيكسيون ديالي. هاد بلوس كتعطيني نكري سكون ابل اون سيكسيون اون ديفيزيون. واش بغيتها la largeur divisé sur 2, 3, 4 باين المنظر ce sont sous forme de gris. alors مثلا انا عندي هنا une section فيها كولون وحده. alors une fois كنكريها كتزاد لي هنا الشكل ديال لا سيكسيون بالزرق. الا ما بغيتهاش كنسدها من هنايا كنحيدها في خطره. هاد لا سيكسيون دابا باش نقدر نخدم عليها عندي هاد لا سيكسيون فاش كتكون سيليكسيوني هنا كيقول لي راه ممكن ندير كليك دغوا. داكور جي كومبري. هاد لا سيكسيون فاش كتكون مسيليكسيونيا هنا كترد البال هنا بحال الشكل ديال الانسبكتور بحال شي انسبكتور اللي كيعطيني اشاك فوا كيكون ان ليمون سيليكسيوني كيعطيني لي بروبريتي ديالو. هنا عندي موديفيي اون سيكسيون. عندي هنا لا موديفيكاسيون ديال هاد لا سيكسيون. حنا نرجعوا لهادشي من بعد. انا ما بغيتش نموديفي لا سيكسيون بغيت نزيد فيها حويجات. الوغ كنجي لهاد لو بوطون هذا
باش نافيشي لي زيليمون ديال Elementor. فوالا هنا انا مسيليكسيوني حتى حاجه مي جي افيشي لي زيليمون. مثلا بغيت ندير ان تيتر، كنشد ان تيتر بحال هكا وكنجرو وكنساين حتى كيبان لي واحد الخطيط زرق، عاد كنطلق يدي عطاني ان تيتر. الوغ لو تيتر سوا نموديفيه هنايا سوا نموديفيه هنايا، بحال كتقدر تكتب نيشان في وسط لاباج. هي فاش تكون عندك كوبي كولي من الافضل ما ديرهاش هنا. الا عندك كوبي كولي ماشي تكست اكسترن دير كولي هنايا افضل. هاهي دابا درت ان تيتر، بغيت نزيد حاجه اخرى مثلا كنرجع عاوتاني لهاد لو بوطون هذا وكنقول مثلا بغيت نزيد ان باراغراف، غنزيدو بحال هكا من التحت، عاوتاني كيعطيني لو باراغراف ديالي شنو بغيت نكتب فيه، وكنبقى غادي بحال هكا في لي زيليمون ديالي وهادو كلهم كيتزادو في نفس لا سيكسيون. بغيت نزيد اون ايماج غنجر وغادي نحط هنايا ليماج وغادي نمشي نختار اون ايماج ديالي. الوغ هادشي كله حنا غادي نرجعو دابا نشوفوه كل حاجه يعني في الوقت ديالها. ممكن ندير كوموند زد بور انولي اون اكسيون لا درتها وما بغيتهاش. كذلك لا بغيت نمحي ان اليمون، بغيت نسوبريمي شي حويجه كندير كليك دغوا عليها هنايا وعندي افاسي، كليك دغوا افاسي. الا سديت لا سيكسيون كامله غتسد بداكشي اللي فيها. الوغ الا لاحظتو فاش درت لا سيكسيون ودرت فيها ان تيتر دار ليا لو تيتر بهاد لو بلو سيال ودارو بيان سور بواحد لا تيبو معينه، وفاش حطيت ان باراغراف دارها حتى هي بواحد لا بوليس بواحد لا كولور معينه. الوغ حنا قبل ما نبداو الخدمه ديالنا اون دوا ديسيدي هاد الحويجات اللي غادي يبقاو يتعاودوا عندنا في لو سيت ولي كولور غنستعملو في لو سيت اون جينيرال، زائد غنديسيديو لا تيبوغرافي ديالنا لي بوليس ديالنا. الوغ باش ما نبقاش نموديفي اشاك فوا حيت ممكن ان كل حاجه نبيرسوناليزيها بوحدها. الوغ نقدر ندير دي ريغلاج جينيرو، فوالا ان ريغلاج جلوبال. فين غنديرو؟ غنلقاه في هاد لو منيو لوكال هنايا ايسي، كندخل وعندي لي كولور باغ ديفو اللي غنستعمل. الوغ باغ ديفو هانتوما كتلاحظوا عاطيني باغ ديفو هما هادو. لا كولور برينسيبال هي هاد لو بلو، secondaire هاد لو غري فونسي، لو تكست غري كلير، وفاش كتكون عندي ان بوطون غادي يديروا ليا بهاد لا كولور اكسونتوي. و Elementor كي بروبوزي عليا هنا دي باليت واجدين، يعني نقدر اوليو ديال هادشي نستعمل هاد لا باليت. الا خديت مثلا هاد لا باليت الا درت ابليكي وعاود جربت افيك ان تيتر غادي يعطيه ليا بهاد لا كولور نوار، ولا درت لو بوطون غادي يعطيه ليا بالحمر. فوالا حيت هادشي اللي ديسيديت دابا هنايا في هاد لا باليت، لو نوار برينسيبال، سكوندير في هاد لا كولور و اكسونتوي هي الحمر. جو بو رينيسياليزي ونرجع لي كولور باغ ديفو. فوالا لاحظوا الا بدلت في لي زيليمون ديالي يعني في لا باليت داكشي اللي ديجا مصاغب كيتوخد هنا بعين الاعتبار، بخون افي سور لو شون في البلاصه. بيان سور لكم كامل الحريه، يعني اما تستعمل هاد لا باليت دو كولور اللي كاين هنا او لا تستعمل اون باليت ديالك بيرسوناليزي. الوغ كومون فير بور بيرسوناليزي هاديك لا باليت ديالنا؟ على حسب لي زوتي اللي كتعرف انت تخدم. واش كتخدم مزيان فوتوشوب، إلوستراتور. مثلا إلوستراتور il y a une possibilité باش تختار لي كولور sur إلوستراتور d'une manière correcte. غنشوفو حنا حيت يقدر يكون بزاف الناس ما يعرفوش يخدموا بإلوستراتور، غنشوفو الطريقه اللي تو الموند يعرف يديرها. غادي نشوفو ان سيت سميتو ادوب كولور، سي ان سيت غراتوي كي خصك تكون داير ان كونت معاهم. لا بغيتي تستافد من كاع الحويجات اللي في لو سيت خاصك دير ان كونت وكدير سو كونيكتي. فوالا جو في مو كونيكتي انا غير بلادريس ديالي ايميل. تري بيان. الوغ هاد ادوب كولور كيسمح ليا انني نختار اون كولور دو ديبار. مثلا لو سيت ديالي فيه دو بلو، مثلا هاد لو بلو سيال نقدر مثلا انا ننطلق من هاد لو بلو هذا ناخدو ك اون كولور دو ديبار. فوالا
وهنا كيعطيني لي كولور اللي غادي يمشيو معاه اون هارموني مع امكانيه ديال الاختيار بينات بزاف ديال لي ريغل دارموني يعني واحد لي ريغل اللي كيسمحوا لنا نناسقوا بين هاد الالوان مونوكروماتيك يعطيني هاد التشكيلات ترياديك كيعطيني دي كولور فريمون فاريي زوينين كومبليمونتير لا كولور والضد ديالها فوالا وهنا vous pouvez comme ça explorer هادشي و بيان سور تقدر حتى تموديفي يعني الا بغيتي تموديفي شي شويه في هاد لي كولور تقدر تموديفيهم الا بالك انك تحتاج انك تموديفيهم سوبوزون مثلا ان هاد لي كولور هما اللي بغيت نخدم بهم مثلا الوغ شنو كندير كنجي لهاد لا كولور هادي بغيت نغلقها شويه غادي نستعمل هاد لو كورسور كندير ليها نسيليكسيوني هاد لو كود هكزاديسيمال ديالها كوبي وغادي نمشي لإليمونتور هنا مثلا لا كولور ديالي برينسيبال غنكليكي عليها وهنا غنبدل هاد لو كود وغندير هداك الجديد ديالي كوموند في فوالا هي هادي وغادي ندير اونطري وغادي نكليكي برا ها هو عطاني هاديك لا كولور ديالي برينسيبال الا درت ابليكي ها هو الا ابليكي وكم سا كنبقى نختار الالوان اللي بغيت انايا كتعجبني لا كولور كنمشي كناخد لو كود هكزاديسيمال ديالها وكنديرها كوم ايطون لا كولور اللي باغي نخدم عليها فوالا اونطري بور كونفيرمي كوم ايطون كولور سكوندير نحتاج هي كيلكو شوز مغلوقه الوغ هادي الطريقه الاولى كاين عندنا في هاد ادوب كولور اون اوبسيون باش انني نمشي نكسبلوري يعني نقلب على دي تيم واجدين وهنا في هاد اكسبلوري كنقلب هنا كنقدر ندير دي كريتير دو ريشيرش هنا مثلا كنقلب على جرين غادي يعطيني دي تيم بزاف فيهم لا كولور فيرت فوالا ا باز ديال لو فير ونقدر نشوف لي طوندونس هنايا طوندونس غادي يعطيني نختار دي كولور من دي زيماج issu ديال لي طوندونس اكطويل يعني بحال هنايا عندي اون هارموني جايه من هاد لو فيزاج هذا هادي اون هارموني جايه من هاد ليماج دي شوز تري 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 انتريسون بالنسبه لدي جون اللي كي مونك ديدي ما عندوش فكره على لي كولور اللي غادي يستعمل سي كيلكو شوز دي تري تري افيكاس دي شوز رائعين في الخدمه لانهم مخودين من حويجات اللي هما يعني ثابتين الفعاليه ديال يا اما من لا ناتور يا اما من ديجا لو طرافاي ديال دي كونسيبتور اخرين مثلا كونسيبسيون دو جو دي اركيتكت ديزاين دانتيريور يعني سي ان طرافاي فريمون كتستافد من خدمه ديال ان اوتر ديزاينر سبيسياليست في لو دومين ديالو سوا في الماكياج سوا في ليلوستراسيون سوا با مال شوز دابا لي برافو انكم نتوما تستعملوا هاد الحويجات هادو في لي كرياسيون ديالكم انا بور لا ديمونستراسيون راه انا وريتكم كيفاش هادشي كيستعمل حتى هنا لا ميم شوز غادي تكليكي باش تحاول تاخد كوبيي لو كود هكزاديسيمال وتكوليه هنايا الوغ جو كخوا انتهت هاد الطريف ديال لا كولور بنفس الطريقه ممكن اننا نوجدوا لي بوليس ديالنا اللي غيتستعملوا في لو سيت شفنا لي كولور كاين عندنا لي بوليس باغ ديفو عاوتاني غادي تختار او نيفو ديال لي تيتر برينسيبو يعني بحال هذا لا فامي دو بوليس وهنا كنختار parmi les polices ديال جوجل فونت كنختارو من لو سيرفور ديال جوجل فونت يعني الا كنتي عارف السميات ديال لي بوليس كطابيهم مثلا railway فوالا هي لابيرسو ديالها وعندي هنا لي غريس كنبقى غادي من الرقيق لدي شوز بلو غرا فوالا الا كنتي ما عارفش دي بوليس هنايا ما حافظش السميات ديال دي بوليس اللي كتستعملهم دابيتود في لا كرياسيون بور الويب الوغ شنو النصيحه ديالي هي انك تمشي بعدا لجوجل فونت وهنا في لو سيرفور ديال جوجل فونت كتقلب هنا على لي بوليس اللي غادي يوالموك فوالا كوم سا مثلا
باش ما نطولش. عجبني مثلا لو لاتو، عجبتني مثلا مونتسيرات، كنشوف السميات ديالها، ها هي مثلا مونتسيرات عجبتني، نقدر نكليكي باش نشوف ان ابيرسو كبير ديال لا بوليس ديالي اون فورما لايت ولي زوتر غريس اللي فيها. مثلا عجبتني هادي، غنمشي وغادي نخدم بها هنايا. الوغ هنا غادي نطابيها، فوالا مونتسيرات هي هادي. الوغ جو في شوازيغ هاد المونتسيرات في لي تيتر ديالي مثلا الكبار. سا سي ما فاسون ا موا كيفاش كنستعمل هادوك لي بوليس ديال جوجل فونس، حيت هنا صعيب عليك انك تبقى تيستي وحده بوحده وتشوف كيفاش داير. الوغ من الافضل كتدخل لجوجل فونت، كتقلب هنايا على لي بوليس ديالك، فوالا فاش كتشوف اون بوليس كتعجبك كتاخدها باش تستعملها. لي تيتر سكوندير مثلا غندير مثلا نجربو مثلا لو لاتو. في لو كور غادي نخلي هاد روبوتو ولا حتى هي باش نوريكم. غندير مثلا اوبن سانس، فوالا كوم سا vous avez une idée على كيفاش تختار لي بوليس ديالك باغ ديفو اللي غادي يكونوا عندك في لاباج ديالك. و بيان سور خاص دير ابليكي بور سورتير من هاد لا بارتي ديال لي ريغلاج جينيرو. فوالا الوغ من بعد ما وجدت دابا لي كولور ديالي باغ ديفو et les polices ديالي اللي غنستعملهم par défaut, je vais passer maintenant le design ديال la page ديالي d'accueil.